القاعه الحقيقه هنا ممله قوي. انت لحقت تزهق؟ يعني قاعد ما بعملش حاجه وانا مش متعود على كده. طب ما تنقل البيزنس بتاعك هنا يا بس. قرار زي ده بس انت مش سهل قوي كده. المهم خلينا في اللي احنا فيه. الا صحيح هو عمي فين؟ غايب بقاله فتره مش شايفه يعني. مش عارفه هو لا يستقبل المارك وهيتاخر. انا مراته ما اقدرش اساله سؤال زي ده خالص. ايه ده انت لسه هتقعدي؟ من امتى وانت بتسهري؟ عندك مانع ولا ايه يا حبيبتي؟ من ساعه ما بقى في راجل في البيت وباباكي مش موجود. وانتوا من اهله؟ لا انا مش فاهمه انت تقصدي ايه. عن اذنكم بقى. لو انت مش فاهمه هو فهم. ده ابن عمي يا ريهام. ابن عمك بس عمه مش موجود في البيت. هو انت نسيتي ان ده بيتي زي ما هو بيتك؟ ده بيت سالم الجرح يا حبيبتي ولازم نحافظ عليه مادام هو مش موجود في البيت. فاهمه ولا مش فاهمه؟ انت ازاي تكلميني كده اصلا؟ وانت ازاي تقعدي بالمنظر ده قدام راجل غريب وفي انصاص الليالي؟ انت بيئه قوي يا ريهام. وانت سافله قوي يا روح ريهام. ماشي وديني لوريكي. لو فاكره انك هتتحكمي فينا عشان الولد اللي جبتيه طز فيكي وفيه. وطز فيكي يا حبيبتي وانتي من اهله يا روحي.